صباح النور البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي هو هذاك. المهم انا لقيتوني يلا خرجت من الدوش، كما قلت لكم داك المرة ولا الدوش شي حاجة اللي مهمه، sinon النهار ديالكم كيدوز ماشي هو هذاك. المهم بزاف بنات قالوا لي داك النهار: رانيا كتغسلي شعرك بزاف كل نهار، ما مزيانش. تخيلوا معايا راه الا ما كبيتش الماء على شعري راه كيجيب لي الله بحال ما دوشت ما حتى شي حاجه. كنديروا بعض المرات التدويشه غير بلا ما كنغسلوا شعرنا، ولكن في هذا الصهد هذا ضروري ما تخوي الماء على شعرك ولا كل شيء. المهم بنات غادي ندهن شوية شعري، راه واخا كندوش ولكن ضروري ما كندهنو مزيان قبل ما ندوش، ومن مورا ما كنخرج من الدوش حتى هو كندهنو باش ما ينشفش ليا. ايوا شنو بقى؟ البرد ما بقى ليه والو، ها هو شهر 9 على الابواب، كيدوز غير الاول ديالو يسخن، اما من بعد كيولي كيبرد الحال. شوفوا البنات شعري دغيا كيتسلك، هانتوما باش تعرفوا ان ما ناشف ما حتى شي حاجه. حاجة اخرى البنات، انا عارفاكم مقلقين مني حيت كنغبر عليكم بعض المرات، ما كنصبح عليكم، ما كنمسي عليكم، ما حتى شي حاجه، ولكن اللي خاصكم تعرفوا كتكون عندي الخدمة بزاف في الصاله، كيكونوا عندي les rendez-vous مع الناس، والحمد لله الناس اللي كيكونوا دايرين معايا الوقت كيجيو في الوقت بالضبط. alors خاصني نكون في ديك الوقيته اللي كيكونوا فيها les rendez-vous ديالي ديال الخدمه. بحال البارح كاينين الناس اللي كنا دايرين معاهم مع 10:30، تخيلوا معايا جاو مع 10:15، جاو قبل الوقت ديالهم. زعما الحمد لله هادشي اللي كيعجبني، الناس اللي كيكونوا دايرين معايا نصايب ليهم ولا شي حاجه، يا اما كيجيو في الوقت يا اما كيجيو قبل الوقت، ما كنبقاش نتسنى. alors بنات، اول حاجة بغيت نشكر الناس اللي كيجيو عندي للصالون، كيسولوا عليا، كيبغوني نصايب ليهم. الناس اللي كيجيو عندنا للصالون من les stories، من اليوتيوب، تا هما شكرا لكم. الناس اللي جاو من مدن بعيده، وحتى الناس اللي كيجيو من على برا، الجالية تا هما. بغيت نقول شوفوا البنات، كلمة ديال شكرا قليله في حقكم، حيت vraiment كاين الناس اللي كيجيو من مدن بعادين بزاف. غادي ندير البنات l'écran ضروري مع هاد الصوتات هادو. كيعجبني الحال كنشوفكم كتجيو عندنا واخا كتكونوا ساكنين بعاد. بحال البارح جات واحد السيدة من القصر الكبير، واحد السيدة جات من مكناس، وحده فيهم درت ليها ال microblading، وحده درت ليها les faux cils permanents. والله حتى كنفرح ملي كنشوفكم، كنشوف الحب ديالكم وكنتصوروا مع بعضياتنا. والبارح من ديت يانيس وسامي la foire اللي كاينه في مهديه، ما يمكنش شحال ديال المتتبعات وشحال ديال الغزالات تلاقيت معاهم، ما يمكنش، راه بزاف بزاف منكم، surtout الناس جايين من بلايص بعاد، جايين يدوزو congé في قنيطره، كيتبحروا في قنيطره، خارجين وليداتهم، كنتلاقاكم نتوما والعائلة ديالكم، نتوما وليداتكم، تبارك الله ما شاء الله عليكم. كنمشي فرحانة للدار ومطلعين ليا ال moral. الله يخليكم ليا ولا يخليني ليكم، ولا يعطيكم صحيحتكم، ولا يخلي لكم وليداتكم يا ربي. وكنبغيكم بزاف. ومن غير هادشي كامل نتوما بغيتكم تدعيو معايا وتقولوا لي الله يخلي لك صحيحتك ولا يعطيك الصبر مع وليداتك والله يخلي لك وليداتك. انا نتوما ديما كدعيو معايا، غير هاد المرة هادي بغيتكم تدعيو معايا، حيت البنات الوليدات ماشي ساهلين ياكو. ومن غير هادشي كامل صعيب المراة انها توازن ما بين دارها وما بين وليداتها وما بين راسها حتى هو وما بين خدمتها. alors ماشي شي حاجة اللي سهله، ولكن الحمد لله كنحاولوا نوازنوا ما بين هادشي كامل. alors دعيو معايا، انا كندعي معكم دائما. حاجة اخرى، غادي ندير هاد ال blush هذا اللي اكثر من رائع وكتسولوني عليه ديما. هذا البنات كنت خديته من واحد la page. البنات هاد ال blush اللي كتسولوني عليه ديما، المهم بزاف منكم كيسولوني عليه، صراحة هو اصلا كيجي naturel، ما كيطاشا حتى شي حاجه. تخيلوا معايا نهار كامل كيبقى فيك، كيبقى غادي وكيبات، ما كيبقاش نهائيا مطبع ولا شي حاجه. واخا كنديرو كنخليه ما كيطبع ما والو. كنت خديت واحد la page شحال هادي، الا بغيتو نبارطاجي معكم هاد la page خليوها ليا في les messages، قولوها ليا في les messages وغادي نخلي لكم la page ديالهم. صراحة من بين احسن les blushs اللي جربت واللي درت، vraiment زوين البنات، كيدير واحد السر زوين، تحسي براسك ما محتاجه لا مكياج لا حتى شي حاجه. المهم بنات كنحماق عليكم والله يخليكم ليا، وكنتمنى لكم هذا النهار يا ربي يدوز عندكم على خير وزوين، والله يرحمنا بهذا الصهد هذا، vraiment كاين الصهد، الله يرحمنا. كما قلت لكم ما بقى والو شهر 9 وشويه، عاوتاني نقولوا يا ربي ما كرهناش عاوتاني يرجع. حاجة اخرى اللي غادي نهضر عليها البنات هو ال glaçage وال microblading. بزاف منكم كيسولوا عليهم. البنات، غنخلي لكم la page ديال الصالون ديالنا، ديال le centre. راه كنحطوا تما دائما les stories، ومن غير هادشي راه كنحطوا حتى les posts على الخدمة اللي كنخدموها اكثر من الانستغرام ديالي. دخلوا تابوناو، اي حاجة جديد كلشي غادي تلقاوه تما في la page ديالنا، نخليه لكم هنايا. هاد les deux البنات، ال glaçage وال microblading، دابا غادي ندير لكم promotion اللي صراحة ما كناش خدامين بهاد الايام. كان غير ال microblading بوحدو كنا دايرين ليه 1500 درهم وال glaçage 700 درهم. دابا الناس اللي غادي يجيو يديروا ال microblading ويديروا ال glaçage غادي يبقى لكم ب 1500 درهم، بجوجهم 1500 درهم. هانتوما البنات عقلوا معايا. وبالنسبة للبنات اللي باغيين يديروا ال brow lift، اللي هو نشرح لكم اللي ما عرفش شنو معنى ديالو، ال brow lift هو الحجبان ديالكم كيطلعوا كنيطوايو. فين خليناها البنات؟ خليناها لاله مولاتي الغزالة ديالي، خليناها في ال brow lift. Alors البنات اللي الحجبان ديالهم خفافين، اللي عزيز عليهم دائما يكونوا الحجبان ديالهم مشوطي طالعين الفوق، هاد ال brow lift البنات في نفس الوقيته كيبانوا الحجبان فيهم ال volume، كيبانوا مشوطين طالع الفوق، كتبان الشوفه او العين محلوله. في نفس الوقيته حنا كنيطوايوهم لكم، واخر حاجة كنديروهم هما كنديروا لكم ال coloration ليهم، كيبانوا vraiment مطراسين زوينين naturels، ما تحتاجيش نهائيا انكم تعاودوا تقيسوهم. وصراحة كيبقى لواحد المدة طويله، اقل مده كيبقاو المدة ديال 2 semaines، هذه اقل حاجه، mais كيبقاو كثر، كيبقى غادي وكيخف داك l'effet ديالهم. غادي نخلي لكم ضروري après البنات هنايا les photos ديال اي حاجة هضرت عليها. Alors هذا البنات هو دايرين فيه برومو ديال 300. وبالنسبة لاي وحده بغات تجي عندنا، خاص ضروري البنات، surtout اللي كنتو بعادين ماشي في نفس المدينة ديالنا اللي هي القنيطره، من الاحسن تعيطوا علينا في ال fixe. غادي نخليه لكم هنا في هاد les stories كاملين. عيطي خدي ال rendez-vous ديالك. وبغيتكم البنات والله تجيو تهلاو في راسكم، راه vraiment دايرين اثمنه زوينه، كنخدموا ب des produits اللي زوينين professionnels، وفي نفس الوقيته خدمة كتحمق، شي حاجة زوينة naturelle، وانا بيديا اللي كنكون واقفة على هادشي وانا اللي كنخدمو. Alors كونوا على يقين انا كنكون خدامه لكم، كنكون خدامه بحال خدامه الرانيه وكنخدم لكم بكل حب. بيدات مرحبا بكم، الف مرحبا. ما غاديش نطول عليكم حيت الوليدات راه كيغوتوا كل شويه، كنبقى نقول لهم خليوني نهضر، خليوني نهضر. ها انتم سمعوا الصوت راه بدا كيزيد. بيدات نخرج بحالي.